زين، اتحداك تروح تسوي تحدي بالنمور. يلا، وهسه انا جيت للنمور فرع السيديه. وين استاذ كرار؟ مرحبا استاذ كرار. التحدي يقول انه لازم اخلي واحد يضبط الثمانية double، لازم نربحه جائزه. نقدر نربحه جائزه؟ طبعا نقدر نربح، ما دام انت بالنمور كله جوائز. إيش؟ قبل كل شيء نلبسك زي النمور. يلا، طب واحنا حننطي هديه بس ما نعرف شنو الهديه، فخلينا نشوف استاذ كرار شنو محضر لنا هدايا. عبودي، ذن الظروف بيهن خصومات وبيهن هدايا. اذا جبت الثمانية double تربح واحدة من ذن الظروف. double top. اشتدت شباب، الوضعية اشتدت، لازم double. هنا أنا double top، double هناك، يعني صار يجي هنا يطخ طب. بعيده، double top هناك. اوه شباب، احترق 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 ال game. شباب، راح ننطي ظرف للشخص اللي فاز، مو الحرقة. بما انه هو حرق ال game، جابه center، فانت راح تربح ويانا الظرف، مو هو. شنو رايك؟ حرق double. اي، مو هو حرقه بعد، انت راح تربح المفروض. تفضل، هذا مقدم من الامور، شوف ايش يطلع لك. ربحت ساعة مجانية PC. انتظروا الفيديوهات الجديدة والتحديات الجديده. انا ابو العبد، وراح تشوفون هواية بالنمور.